السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا وين هذا المشرف المدرب هذا وين يرفض أن تقولوا بأن النيجر منتخب في المتناول. لازم تقولوا منتخب صعيب وعانينا أمامه، وب 66 كشفة المدرب عرف كيفاش يحل شفرة الدفاع ولا شفرة الخطة تاع النيجر اللي مكلاسي 130 في ال monde. حنا رانا موالفين معاك على بالك، سيراليون، غينيا استوائية، رانا موالفين معاك، يعني ما كاش مشكل كاع، يعني رانا موالفين معاك بلي يا ودي ما كاش مشكل في هذا الصوالح. سيراليون وغبناتك هي انت تشوف النيجر صعيبة خاطر لان السيراليون وغبناتك. سيراليون جابت لك الرجال، غينيا استوائيه اللعابه تاعها، هذاك اللي شعره احمر على بالك راح جا من اسبانيا يلعب Coupe d'Afrique. دارهم العائلة تاعهم ما على بالهمش باللي راه مشارك في Coupe d'Afrique، ما على بالهمش. كان يخدم زوفري، يلعب في ال cinquième division في اسبانيا. انت ربحاتك غينيا استوائيه، ربحاتك اللاعبين تاعها المخير، يعني اللاعب المخير يلعب في ال quatrième division في اسبانيا. ربحوك، المدرب ربحك، المدرب اللي ربحك تاع غينيا استوائيه على بالك شحال يخلص ولا بالكش؟ على بالك شحال يخلص ولا؟ يخلص 7000 اورو، 7000 اورو، يخلص 7000 اورو. ربحك حبسك تاع السيراليون اللي دار معاك match nul، على بالك شحال يخلص ولا ما بالكش؟ 7000 اورو. هادو ربحوك، هادو حبسوك، سونك من ال Coupe du monde يخلص 15000 اورو، كان مازال ما خلص كاع. اليميناك من ال Coupe du monde سونك 15000 اورو، راح ال Coupe du monde ب 17000 اورو، كي كاليفا طاوه 17000 اورو. سونك جا مرشق لهنا، جا ضارب 5 بيرة، جا ضارب ستيلا، 5 ستيلا، مشوكي راسه وجا دخل للسطاد، قلع من الكاميرون يشرب. ونهار البارتية وصل لهنا قلع سكران، وصل لهنايا صحا نهار، ونهار البارتية ربحك سكران. جاي تقولنا النيجر ما كان والو، لازم النيجر ما كان والو. هاك باغينا نقولوا النيجر بريزيل غادي تلعب هنا حداك، بريزيل غادي تلعب هنا، بريزيل هنا غادي يلعبوا، بريزيل غادي يلعبوا من انت غادي تلقى، انت تبقى غادي تلقى غير بوركينا فاسو. شنو غادي تقولنا؟ تقولنا مؤامرة، normalement ما نلعبش معاهم، مؤامرة هذو. واش غادي تقولنا؟ كي غادي تقولنا؟ من سليماني تبليسه كون جبت انت قلت لنا بارادو تكوين تاع بارادو تاع، كون جبت لنا تاع بارادو، ولا كون جبت، بس كون جبت اخر كيسموه بنزيما او بنادم اونتي. انت متناقض مع روحك، انت entraîneur تقولنا باللي يا ودي بنزيما ها ولا بنزيما، جبت لكم بنزيما، اكتشفت بنزيما وقلت لك باللي ديروا فيه اشهار باش تبيعوه وخرجت صح. النيجر، والنيجر بيتردها لنا صعيبة في عينيك ولا؟ هاو انت توجد دايما للخساره وكي تربح تولي فرعون ولا؟ النيجر قول باللي النيجر مباراة، غادي نلعبوا مباراة، غادي نحضروا لها كأي مباريات. تروح تهدر مع كافالي ما راش خايف كيما راك خايف انت. كافالي قال له غادي نلعبوا نمدوا اللي عندنا وصايب. كافالي كنت تخسر يقول لك اودي الله يجعل نخسر 2-0. كافالي كوي يقول لك الله يجعل نخسر 2-0، يا ربي نخسر 2-0، ما نخسرش ب score. الله يقول لك aller-retour، الله يجعل نتلاقى 8 اهداف برك aller-retour. خاطر علاه راك عارف باللي النيجر coupe du monde، coupe des qualifications coupe du monde، النهار اللي ربحتها انت في النيجر راك عارف علاه ربحت. الوازي سبقاق هود فماك ب4 ايام قدامك، بزاف امور، بزاف صوالح. خلينا عليه انت لازم يخلصوا اللي يلعب اللي خلصوا نهار اللي بغيت تلعب، وزادوا خلصوا نهار اللي بغي نهار النيجر باش تحبس بوركينا فاسو، النيجر باش تحبس بوركينا فاسو خلصوا باش انت تربح، وزادوا خلصوا خسرنا مع شحال من سيمي تاع ماكله، هودناه النيجر وهودوا لهم groupe يمشي ستاد كامل، وخدموا لهم ستاد، خدموا لهم منصة شرفيه، خدموا لهم les vestiaires ب les muselières وصوالح، داو كلش مركب ولاو يلصقوا كلش غير باش تربح. كافالي على بالو شكاين، وانت راه على بالك كي ربحت علاه ربحت في النيجر. اسكت وصعيك خلينا. وإن شدد هذا المشرف على ضرورة ضمان التأهل إلى كأس إفريقيا الكوت ديفوار في مواجهة النيجر، رافضا تقليل من قيمة المنتخب النيجر بعد الفوز عليه من طرف المحليين في الشان الأخيرة بخماسية نظيفة. يعني ما فهمتش، أو أنت بنادم عندك لعابة، عندك واحد يلعب في سامدوريا، عندك واحد يلعب في الترك، عندك واحد يلعب في هذه غير la défense، عندك واحد يلعب فيا ربح 3، عندك واحد يلعب غلادباخ، عندك واحد يلعب في فولهامبتون القدام، عندك بن ناصر يلعب في ميلو، عندك لك عارضة أزياء، عندك محرز مانشستر سيتي، عندك بلايلي البرازيلي المودر في l'Afrique، عندك بونجاه، عندك ديلور، عندك انت عندك بوعناني، عندك شعيبي، وخايف من النيجر. والله العظيم لا شحال سيجار شحال تعرف بلي عندي منتخب انا قاعد مقنفد روحك خايف نيجر تخاف من هاول هكا فضحتيه نيجر لا منا ونرجاو ولا مشي هما يا ودي هما عندك défense عندهم مساكين هادي يا ودي النيجر غادي يجيو يقول لكم لا كاش فطور ولا فطرونا نفطرو معاكم. وزياد قال لهم لا تنسوا بأننا لم نكن نتأهل باستمرار إلى الكان، وعليه بالنسبة لم يعني توجد في كوت ديفوار أكثر من مهم، ثم التفكير سيتحول إلى ضرورة العودة إلى منصة التتويجات ومحو مشاركة السلبية الأخيرة. ما كناش كاليفو حنايا، ما كناش كاليفو والله العظيم ما كناش كاليفو. شكون اللي قال لك؟ شكون قال لك ما كناش كاليفو؟ انت ما كناش كاليفو. 2015 كاليفينا ب 18 نقطة على بالك بها، قالوا لك ولا ما قالوش؟ 2015 كاليفينا ب 18 نقطة ما خسرناش كاع، على بالك بها ولا ما على بالكش؟ خبروك ولا ما خبروكش؟ بالك راك ناسي. 2017 على بالك غير عندنا فما كانوا يحوسوا عليها مع حداد ويعيطوا اللعابة وما تجيش ونتايا ومنا ومنا لينا داروا واحد الصوالح كاليفينا ب 15 نقطة على بالك بها ولا ما على بالكش؟ مالك اودي الشيطان ولي لعقلك، ولي لعقلك كمل هاد الغطراسة هادي وانايا والغرور وكمشي انا منا. انت باغي ترد كاس العالم، باغي تردها لروحك، الايديسات باغي تردها لروحك، وانت ستاد ما دخلتلاش، انت ستاد ما دخلتلاش باغي تردها لصوالح لروحك. انا الشيطان صاحبي قضب التيرة تاعك، اي قضب التيرة تاعك، قضبت لها مع التيرة بركا ما هدر، قال الاخر قال فلان يهدر فلان، يا ما كاش هذيا. قلت لك دخلت في امور لا تعنيك وراك خاسر، تعقل عليها انا اللي قلتها، قلت لك راك دخلت في امور لا تعنيك. حتى صوالح قضب صوالحك. طلب صوالحك، طلب صوالحك، انا نقولها لك. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم خاوتي، صحيتو.